Coucou tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. ان شاء الله تكونوا ملاح. انا je vais très bien. Normalement كي تشوفوا la robe تعرفوا وين راني بلا ما نقول لكم. Je trouve que j'ai un peu abusé في المكياج, mais bon. ان شاء الله تكونوا ملاح. انا راني هايله الحمد لله يا ربي. J'ai pris un congé مع جات خالتي من Paris, du coup راني قاعده معاها comme d'habitude, vous connaissez l'histoire. Et en plus راني وجدت في le clip la chanson وجدت الحمد لله يا ربي. La chanson, elle est magnifique, c'est une chanson pour l'été, c'est une chanson pour les filles, c'est une chanson اللي راح تعجب البنات بزاف, beaucoup plus team girly. En plus, le clip راني en pleine préparation, لازم تطلع غدوة et tout. Mais bon, إن شاء الله ça va être un truc magnifique. إن شاء الله يعجبكم surtout, c'est le plus important. وإن شاء الله تكونوا ملاح. J'espère que tout le monde va bien. Après نعطيكم l'astuce تولوا تبريو هكذايا. J'ai trouvé واحد l'astuce غير في الدار. تولوا تبريو كي ديروا مكياج بلا ما ديروا. Voilà comment j'aime vivre moi. هاي لي كيفاش نحب نعيش. Claquettes تاع خالتي كبيره عليا, نلبس 37 مع انا اللي ما عنديش كامل طول. خالتي الله يبارك, elle est grande de taille, du coup هي تلبس 39, c'est pour ça جاتني كبيره la claquette, mais bon, je m'en fous, je m'en fiche totalement. La robe تاع جده et puis voilà. ولا غير هنا تحلى لي المعيشه يا ناس, c'est magnifique, j'aime beaucoup la nature, y a pas mieux. راكو تشوفوا هادوما كنا نديرو صفارات بكري انا وليد خالتي, genre on enlève celle-là, هاد العفسه ونصفرو بيهم. Purée, عندي واحد les souvenirs هنا, j'adore. ان شاء الله تكونوا ملاح. توحشتكم بزاف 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 وعلى بالي بلي توحشتوني نتوما. Ma pédicure راهي في حالة. شوفوا هذا راه مكسر, هذا on en parle même pas. يديا ça fait longtemps ما درتش les ongles, mais vraiment longtemps. شوفوا عباكم شحال ça abîme, ça abîme les ongles, les faux ongles, شحال ça abîme, c'est incroyable. كي نحيت les ongles تاوعي تشوكيت. Voilà, لازم تكونوا شويه naturel والله العظيم. عباكم le retour naturel شحال ça fait plaisir. Avec finalement, être une fille, c'est vraiment pas facile والله. لازم tout le temps ديري les ongles, tout le temps les extensions, tout le temps, alors que هي هذه النظريه دينا غير حنايا, alors que en vrai de vrai ما كاش خير من les cheveux naturels, ما كاش خير من les ongles naturels. Vu que طولت عليكم بزاف راح ندير لكم هذيك تاع la boîte de questions. ابعثوا لي les questions اللي راكم حابين نجاوبكم عليها, بصح les questions اللي يصلحوا, ماشي اللي ما عندهم حتى معنى ما راحش يفيدونا. بعثوا لي des questions اللي يفيدوكم ويفيدوني انا ثاني, يفيدوكم نتوما beaucoup plus. اذا نقدر نفيدكم بحاجه ماذا بيا. Et puis voilà, je vous aime beaucoup. راح نسيي نريبوندي ال maximum تاع les questions. شوفوا, une hôtesse de l'air ننصحكم بها بزاف, parce que علاش? Déjà ça va t'aider pour باش تفواياجي, ça va t'aider باش تعرفي عباد جدد, ça va t'aider باش تبدلي ما تقعدي في قوقعه وحده. En même temps يخلصوا bien, en même temps pour une fille tu vas être indépendante, فهمتي? ما راحش تحقي حتى واحد في حياتك وحاجه مليحه. انا j'ai mon diplôme تاع hôtesse de l'air, il faut juste تكوني تعرفي anglais, français et arabe. Surtout anglais, parce que anglais, c'est une langue internationale اللي راح تهضري مع كاع الناس بها. Et puis voilà, حاجه مليحه بزاف, حاجه مليحه بزاف, ولازم تكوني طويله شويه, هذا هو المشكل تاعي انا. Oh merci, c'est gentil, ça fait plaisir, merci beaucoup. انيس اروح بس coucou. خلطات النحيف la majorité ما يكونوش كيما المسمنه, يكونوا des tisanes كيما شايتي. Si vous vous souvenez de شايتي اللي كنت نخدم معاهم, ça fait 2 ans هكذا كلها, هادوك ملاح, même si ما رانيش نخدم معاهم دوكا, mais c'est une bonne chose. ينقصوا صح, ينقصوا, تلقاهم هكذا, c'est des tisanes باش نقصوا. وكاين ça dépend, كاين تاع غير تاع le ventre, كاين تاع كامل le corps, ça dépend. You get money, تربح كي يكون عندك قلبك ابيض, كي يكون عندك نيتك صافيه وقلبك ابيض وما تحسدش وما تضرش, surtout ما تضرش الناس, surtout ما تضرش الناس وما تحسدش الناس. ولا غير انت تحكي كيفاش يجيك الرزق من عند ربي. كي تمنى ربي, كي تمنى للناس الخير, كي تشوف واحد عنده تقول ما شاء الله ربي رزقني كما هو, ربي يزيدو. ولا غير وحدك وحدك ربي يحل عليك البيبان. بصح كي تكون تحسد وكي تكون تغير وكذا تقعد وين راك, genre tu vas pas, ما عادش تافونسي كيما قدام. Oh, vous êtes trop mignonne. على بالكم في حاجة, reçois beaucoup de messages هكذايا, vous êtes trop mignonne, merci beaucoup. Surtout de la part تاع les filles. شحال نحب البنات هكذايا اللي يحبوا الاخرين, اللي je vous aime. هاد البنات تلقاهم هما الشابات et tout وما يحسدوش. هادوك تلقاو في les commentaires, الله لا يشوفكم. Je vous aime beaucoup. Promis, promis. C'est juste que des fois تحب, des fois حنايا les influenceurs كاع كيما رانا ولا اللي معروفين في les réseaux sociaux ولا une personnalité publique يكون عندها تقل بزاف, و des fois تحب تبعد. Des fois c'est tout à fait normal parce que الثقل هذا كبير بزاف على les épaules, surtout مع اللي انا صغيره, j'ai 21 ans, tu vois. Donc نحب des fois نغطي راسي ونحب نقعد مع دارنا. Je sais pas, انا je suis sociable بزاف ونحب دارنا بزاف, نحب دار جدي بزاف, نحب la famille تاعي ونحب نقعد معاها بزاف. Je sais pas pourquoi, à chaque fois je prends des pauses ونقعد مع دارنا, j'adore ça. شوفوا, c'est toute une histoire parce que كاين خمسه وكل وحده بعقليتها, elles sont toutes différentes. شوفوا, كاينه ماما هي كبيره كامل, ماما تجي رزينه بزاف وعاقله بزاف وما تهدرش, ماشي ما تهدرش, تهدر, تضحك et tout, mais رزينه par rapport لينا حنا كامل. Après تجي موراها خالتي صافيه, راهي زوجها في l'Espagne دوكا. خالتي صافيه تاني هكذا, هما كامل قلبهم مليح, دار خالاتي كامل قلبهم مليح, الحمد لله يا ربي. C'est pour ça كامل اما الحمد لله عليهم. هي في l'Espagne دوكا, هي تاني جايه تضحك, جايه خلويه كما نقولوا. Après تجي موراها خالتي ليندا. خالتي ليندا راهي في l'Allemagne دوكا. خالتي ليندا جايه كيما انا, خرجت ليها شويه, جايه تحب la nature, جايه تحب les animaux, جايه تاع راسها, جايه كيما انا, خرجت ليها شويه, elle est gauchère en plus كيما انا. Après كاينه خالتي شهرزاد اللي عندها وليدها واسمو اني امين, اللي ندور معاه انا, يعني نحبو بزاف. هذيك جايه مريضه كامل, elle est indépendante. وكاين خالتي ورده, هي صغيره, هي الشابه كامل فيهم. درتولي la pression, هاد ال message لحقني كاش 1000 fois. ماذا بيا نخرج لكم دوكا, انا لو كان نلقى دوك نخرج لكم la chanson. C'est juste que لازم le clip parce que c'est une chanson تاع صيف, و une chanson تاع صيف لازم le clip, لازم les danses, لازم سوس دقيقه, لازم les danses, لازم les filles, لازم كذا. Donc une fois يوجد الكليب ان شاء الله نحطها لكم. عقلين عقلين. درت لي خالتي la pression حتى بدلت لي la robe. Je voulais répondre لهاد la question قبل ما نروح عندهم كما يعيطوا. Ne faites confiance à personne, jamais ديري confiance في حتى واحد. J'ai pris des coups من عند عباد, ماشي نهضر لك على صحابات parce que صحابات c'est comme ça هكذا, عقليا c'est comme ça هكذا, شغل c'est normal que tu vas être trahi, c'est normal parce que صحابات ماشي دمك, فهمتوني؟ بصح كي تجيك من دمك كذا تولي ما ديري confiance في حتى واحد, حتى واحد. يقدروا يخلوا عليك même كي ما ديري والو, يخلوا عليك باللي درتي juste باش يبينوا كنتي ماشي مليحه وهما اللي ملاحه, راكم فاهميني؟ J'ai pris des coups من عند عباد اللي jamais imaginيت في روحي, والخير اللي درتو, surtout كي نتفكر الخير اللي درتو في هاد العباد, كيفاش نيتي كانت صافيه معاهم, هنا تعرف بلي واحد ما يستاهل à part يماك. ما دير confiance في حتى واحد à part يماك, حتى واحد. الخير ديرو ما تندمش عليه parce que ديرو ربي, mais confiance ما دير في حتى واحد.